عليكم صحيح لاباس هانين اموركم مزيان شعودوش اخباركم صحيح لاباس الحمد لله. كي دايرين نتوما كدرتوا مع هذا البرد كدرتوا مع هذه الجريحه هذه اللي جات قاصحه شويه الحمد لله على كل حال. المهم البنات كنشكركم بزاف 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 على الدعم ديالكم والله العظيم كنشكركم وحده بوحده يعني الصراحه كلمه شكر قليله في حقكم البنات واخا نضل نقولها لكم في الفيديوهات كاملين قليله بزاف بزاف بزاف. المهم البنات كنتمنى لي يلاه شافت القناه تشترك في القناه اولا تشترك في القناه ديالنا كاملين اولا تشترك في العائله يعني سميوها كما بغيتوها البنات حيتاش هذه ما بقاتش ديالي ولا ديالنا كاملين يعني اي حاجه كنديرها الا نتوما خاصكم تكونوا الاولويه يعني تفرجوا فيها يعني نتوما اللي خاصكم يعني القناه ديالكم. وكنقول لها تشتركي في القناه وتضغطي على الجرس باش تواصلي باي جديد او توصلي باي جديد اللي غادي ندير ان شاء الله. وما تنساوش البنات ديروا لي لي لايك ولا كان ممكن تبارطاجيو الوصفات اللي كندير حيت الوصفات ديالي مجربين واي وحده كدير شي وصفه ما يمكنش يعني ما ترجعش وتقول لي راه زوينين يعني شوفوا التعاليق هما اللي غادي يحكموا. انا ما غاديش نقول لكم حتى شي حاجه حيتاش بزاف ديال البنات كيجربوا الوصفات وكيرجعوا يعني كنشكركم بزاف البنات اللي كيترجعوا التعاليق وكتكتبوا لي بان هذه الوصفه هذه عجباتكم درتوها وافقتكم يعني عطاتكم نتيجه. هذاك هو داكشي اللي بغيت انا. المهم دابا البنات غنعطيكم واحد الوصفه كما كنعرفوا حنايا بهذا البرد هذا يعني رجلينا ويدينا يعني كيوليو حالتهم كيوليو حرشين كيوليو مشقين يعني بالماء بالوضوء يعني غير بالجريحه بحال هكا يعني غير كيقيس هذاك البرد مع الصابون يعني اي حاجه كتسبح هكا كديري كيوليو مشقين كيوليو حرشين يعني لقستي شي تريكو ولا شي حاجه كيوليو حرشين من هنايا يعني كتحسي بواحد سميتو ما عرفتش كيفاش غنشرح لكم البنات راه كتراهم معاكم نتوما ولكن هاد الوصفه هذه ان شاء الله الا داومتوا عليها وجربتوها غادي تشوفوا يعني هاد الوصفه هذه كتستعمل مره في السيمانه اولا جوج مرات في السيمانه كتعطيكم نتيجه. ومشكل يا البنات راه هي كترطب يعني هذا ماشي مشكل يعني راه مزيان هاد القضيه هذه يعني كترطب وكتبقى الرطوبه ديالها كتبقى لك في اليد ديالك يعني ما كتستعمليهاش يوميا ولا كديرها غير مره الا كانوا يديك ما مكرفتينش بزاف ولا كانوا مكرفتين كديروا جوج مرات في السيمانه. المهم هاد الوصفه هذه اللي ساهله مهله ما فيها حتى شي حاجه كلشي عندك في الدار كلشي متوفر عندك في الدار الا بعض الحوايج ما تيكونوش ماشي مشكل تقدري تستغني عليهم ولكن الوصفه خاصها تكون كامله مكموله ولكن الوحده ملي كتكونش عندها ماشي هي نهايه العالم ماشي مشكل. المهم الوصفه ديال اليوم البنات كما قلت لكم ديال ترطيب الرجلين واليدين. كاين هنا عندي الصابون البلدي هذا الصابون البلدي البنات وعندي هنايا سكر كلاصي راه كلشي عارف سكر كلاصي ما عرفش باللغه العربيه شنو كيقولوا لي البنات اللي عارفينه المهم سكر كلاصي سكر ثقيل شنو كيقولوا لي اخر ما عرفتش البنات نكذب عليكم يعني ما عارفاش انا الاسماء حيتاش كاينين البنات كيتبعوني مصريات كيتبعوني جزائريات تونسيات سعوديات يعني ما عرفتش واش يعرفوا المقادير ولا لا. عندي هنايا البنات كاديم هذا البنات واعر في التقشير هذا. دابا ندير لكم البنات واحد الوصفه للوجه كيقشر الوجه والله البنات يعني واحد كيما كيقول لك جرب تحكم. هذه البنات كانت قالتها لي مرت خالي يعني في القديم يعني كان كاديم هو اللي يعني كانوا كيغسلوا به كلشي يعني ملي كان شويه كنقولوا حنا ترقعوا شويه كيولى كاديم يعني كانوا واش كيديروه في الوجه ديالهم بواحد الطريقه وكيقشروا الوجه يعني كما كتعرفوا حنا التقشير هي كانت ديك الطريقه ديال التقشير كانوا كيديروا بهذه ويعني وقالتها ليا وكذبتها كما نتوما كتكذبونا في القناه وفي اليوتيوب وهذا الشيء يعني ما كتسيقوش ما كتصدقوش ولكن الا جربتي غادي تحكمي يعني غادي تقولي ايه ولا لا. جربت الطريقه اللي عطاتني والله البنات واعره دابا نديرها لكم البنات غير الوقت ويعني راكم عارفين الدار والولاد وداك الشيء ما كنلقاش الوقت باش نصور ولكن ان شاء الله غادي نديرها لكم. كتقشر الوجه كتخلي الوجه بلق الابيض كما كتسميو نتوما. وعندي خماره ديال الحلوى وعندي زيت غليسيرين هادو هما المقادير البنات.
البنات عرفتوا شنو هي اخيب حاجه في التصوير؟ هي ملي كتبغي تصوري وكتشوفي راسك بان ما كتصوري والو، داكشي اللي كنتي كتخربقي يعني كتخلطي وداكشي كيمشي لك يعني في سميتو. اخيب حاجه البنات هي ملي كتكوني كتصوري وكتعد بالك بانك راك كتصوري وانت ما كتصوري حتى شي حاجه. عرفتي تعصبت بزاف بزاف بزاف. المهم سمحوا لي البنات، كما كتشوفوا راني خلطت الخلطه ديالي وانا عاد بالي باركه كنهضر وكنخلط يعني مشيت سارحه حتى جيت نشوف الكاميرا لقيت الكاميرا مسدوده ما كنصور حتى شي حاجه. ويعني ما غاديش نكذب عليكم يعني. هانتوما راه حطيت سكر كلاصي راه كيبان. يعني كاينين البنات اللي الله يهديهم ما كيتيقوش في الوصفه وهذه كيقول لك لا درتي شي حاجه هنا ولا ما درتي شي حاجه. المهم هانتوما سكر كلاصي، درت 2 معالق كبار ديال السكر كلاصي، درت 2 معالق كبار ديال الصابون البلدي، ودرت معلقه ديال سميتو ديال الكاديوم وحده، يعني هذه راه فيها معلقه. المهم هذه راه ما استعملتهاش، هذه راه بقات صاينه ما استعملتهاش. ودرت هنايا معلقه ديال الخميره. صافي هادشي اللي درت هنا هو هذا. غادي نخلط هادشي. المهم هنا الصابون البلدي والسكر كلاصي او السكر ثقيل، انا ما عرفتش شنو كيسميوه باللغه العربيه. البنات اللي عارفينه كتبوه ليا، حيت البنات كاينين اللي متبعيني التونسيات الجزائريات السعوديات المصريات ما كنعرفش شنو، ما عرفتش شنو هو. المهم سكر ثقيل سكر كلاصي هادشي اللي كنعرف انايا الاسم ديالو. المهم كيتخلط كيولي بحال هكا. المهم الصابون البلدي راه معروف ولا معروف دابا، فيما مشيتي تقول لي بغيت الصابون البلدي المغربي راه غاد يعني معروف هذاك بلا سميتو. وكاديما البنات كنتمنى تلقاوه يعني في مصر وفي البلايص اللي تيكونوا من الاحسن يكون كاديم راه مقشر. يعني في هذه الوصفه علاش غتقولوا لي علاش؟ غنقول لكم راه مقشر زوين بزاف، غيقشر لينا يدينا ورجلينا. والخميره راها مبيضه حتى هي، يعني كتفاعل ما بين الصابون البلدي والشامبوان، يعني كتفاعل. حنا البنات ماشي كنقول لكم الماركه ولا شي حاجه، انا هادي زائد ناقص يعني ما كندير الاشاره حتى شي حاجه. المنتوجات اللي كنستعمل هما اللي كنوري، يعني ماشي كنستعمل شي منتوج اللي ما كاينش وغادي ندرجوه ولا شي حاجه. عندي هنايا غندير معلقه ديال زيت غليسيرين. عرفتي البنات غليسيرين شنو كيدير؟ كيرطب بزاف بزاف بزاف. انا كناخذ غير هاد الماركه هادي، يعني ما كناخذش حاجه اللي عالميه ولا شي حاجه، كناخذ غير هذا وراه فعال يعني كيرطب وكيبيض. المهم ها هي الخلطه ديالي كما كتشوفوا كتجي بحال هكا. بغيتي غير يذوب الصابون بلدي مزيان. عرفتي دابا راه تنصور لكم وحاضيه مع الكاميرا لا طفى، لما نكون ثاني كنهضر معاكم و كنهضر مع راسي. المهم البنات هذه هي الوصفه. دابا غادي نوريكم المهم البنات طريقه التحضير اللي غنوريها لكم اللي هي سهله. كتاخذي بحال هذا الخليط هذا وكتاخذي واحد بلاستيكه اولا سلوفان اولا داك اللي قد ديال الميكا اللي عندك. غديري هاد الخلطه هذه في يديك وغديريها في رجليك. المهم غنوريك دابا في اليدين. هذه حتى كتكوني ساليتي الشقه ما عندك ما يدار، يعني مريحه كتفرجي ولا تديري في شي حاجه طبيعه الحال غتكوني غير كتفرجي، يعني شي حاجه ما غاديش ضروري تستعملي يديك. غناخذوا الخلطه بحال هكا كتكون جاريه، غنديرها على يديا. كونوا متاكدين بانها راه كترطب. ضروري البنات هنا حتى هو ضروري خاصنا نرطبوا، يعني ما غاديش نبقاو غير على هاد البلاصه هذه اللي نرطبوا فيها بحال هكا. بغيت البنات نشري دوك الليكات، غنشري ديك الباكيه الكبيره اللي فيها بزاف، غير ما خرجتش دابا نشريها ان شاء الله. ها نتوما البنات شفتوا صافي
كتبقاي بحال هكا المده اللي بغيتي، يعني ما المده اللي بغيتي، يعني ساعه، جوج سوايع، نص ساعه. المهم غير باش تستافد من هاد الوصفه هذه، تستافد منها البشره، الوصفه تستافد منها البشره تستافد منها وتاخذ المنافع كامله اللي فيها، وترطب لينا اليدين وكتبيض وزوينه. البنات ثقوا فيا في الوصفات ديالي، راه ما كنكذبش عليكم، الوصفات ديالي كلهم 100% يعني مضمونين، ما تخافوا من حتى شي حاجه. حتى هاد الوصفات انا اللي كنديرهم، يعني ماشي كنجيبهم لكم ما عرفتش من شي بلاصه وكنحطهم لكم، ولا كنخترع من راسي وكنحط لكم. لا البنات، هاد الوصفات تنديرهم، كنت كنديرهم شحال هذا وباقا كنديرهم. يعني كاينين الوصفات اللي رجعت ليهم، كنت كنديرهم شحال هذا ورجعت ليهم. المهم بحال هكا تديري رجليك حتى هما بحال هكا، كتلبسي عليهم تقاشر، ويديك بحال هكا كتبقاي يعني واحد الساعه. المهم المده ديال حيتاش ما كاينش ليك قليل، نسبه قليله ما كتبغيش اللي قات في يديها ما كترتاحش فيهم، يعني مده ديال نص ساعه حتى ساعه تقريبا صافي. ومن بعد كتغسلهم عادي يعني بالماء والصابون صافي، وكترطب ضروري البنات بالمرطب. الا ما كنتيش كترطبي يديك ما تعولي على حتى شي وصفه غادي ترطب لك يديك. وحتى وجهك البنات، حتى وجهك رطبيه بالمرطبات، يعني راه رخاص 260 300 400. نيفيا كاين سوفت، نيفيا سوفت، كاينه هيمالايا، يعني كاينين بزاف تاع المرطبين. الكريمات ديال اليدين كاينين بزاف حتى هما. ان شاء الله دابا نحطهم لكم البنات اللي تيكونوا زوينين كيرطبوا كيدخلوا في البشره. وبعدوا على فازلين، بعدوا على فازلين، راها ما كتدخلش في ما بين البشره لداخل، راه ما كتدخلش، راه كتبقى غير الفوق وعد الفوق، وعد بالك بان راه كترطب لك وهي راه كتبقى غير في الفوق، في الاخر كتحرق لك غير الجلده. المهم ها نتوما شوفوا كي جيت بحال محروقه الله يستر البنات، الله يستر، الله ينجينا ونجيكم البنات. المهم يلا البنات ما تنساوش تابونا وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم اي جديد. وهالوصفه هذه غادي نخليها، غادي نزيد وحده اخرى هنا وفي رجليا حتى هما. واخا البرد البنات راه ما نعكسش، يعني حتى نتوما ما تعكزوش. نوضي هادشي اللي كاين، نوضي دابا سيري خلطيها بالزربه، ديري هكا ديرها في يدك، يعني من غادي تحصلي على واحد النتيجه غادي يعجبك الحال، غتنساي البرد، غادي تنساي بزاف تاع الحوايج. كاين البنات اللي كيشدوا في المنطقه كتجي حرشه، كاين اللي بزاف. وبعض المرات البنات ما كتهلايش في يديك ولا في شي يعني بلاصه، يديك ولا رجليك ولا وجهك ولا شعرك، وملي كتشوفي شي وحده مهليه فيها كتقولي علاش انا ما كنديرش. يعني هي كنت شوفها هي شنو كدير، يعني راه ما كتنعس حتى كدهن، ما كتفيق حتى كدهن، يعني ما حتى كتفيق عاد كدهن. يعني ملي كتنوض الصباح تغسل وجهها ومن بعد كدهن، مع مورا الغدا كدهن. وانت يا صاحبتي ما كدهني ما والو، كي بغيتي تبياضي كي بغيتي ما عرفتش. المهم البنات داوموا على الوصفات، ويلا البنات بسلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.